بالحلقة الجاية شو معقول تكون نتيجة انفصالهم؟ مفكرين يتدخلوا بحياتي ويعطوا الأحكام من عندهم؟ قلي شو هالفضيحة أمير؟ ما هي خانم تركت البيت. ما سكر حلقك أحسن ما سكر لك يا أمير. روق شوي. قلوب منسية من الاثنين للسبت 10:30 المساء على الجديد.